Bonjour chers étudiants, j'espère que vous allez bien. Eh bien, بعد ما كنا شفنا les provisions pour dépréciation ديال les créances clients وكنا شفنا les provisions pour dépréciation ديال les titres. دابا جات النوبة un autre élément ديال l'actif, à savoir les stocks ديال l'entreprise. Le principe des provisions pour stock, à la date d'inventaire et pour régulariser la situation des stocks ديالك عندك 4 ديال les écritures اللي خاصك دير. عندك ديما 4 ديال les écritures. اول حاجه كنانوليو لا بروفيزيون ديال ان-1 كنمشي نقلب على لا بروفيزيون ديال ان-1 كندير لها اون انولاسيون. بيان سور منين غادي نجيب البروفيزيون ديال ان-1 غادي نجيبها من لا بالونس. هذيك لا بالونس اللي كتكون مثلا عندك افون انفونتير هذيك غادي تجيب منها البروفيزيون ديال ان-1. شنو كدير لها؟ كدير لها اون انولاسيون. كيفاش كنديروا لانيلاسيون؟ هي لا ميم écriture ديال الريبريز، c'est-à-dire كنديبيتي بروفيزيون بور ستوك. كتشوف واش عندك ستوك د ماتيير بروميير د مارشانديز برودوي فيني اكسيتيرا، وكتكريديتي الكونط ديال الريبريز ديال البروفيزيون. قلنا بيان سور بالمونطون ديال البروفيزيون ديالاش ديال ان موان ان اللي منين غادي تجيبو من لا بالونس افون انفونتير. بالنسبه للكريتور الثانيه اللي هي لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون ديال ان. كيفاش كنكونستاتيو لا بروفيزيون ديال ان؟ فكنديرو اون كريتور ديال الدوطاسيون اللي هي العكس تاع لي كريتور ديال الريبريز، يعني كنديبيتي اون دوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال ستوك وكنكريديتي بروفيزيون بور ستوك بالمونطون ديال البروفيزيون ديال ان. المونطون ديال البروفيزيون ديال ان منين غادي تجيبو من لي زانفورماسيون كومبليمونتير. يعني يا اما غادي يعطيك داك لو مونطون ديجا كاين عندك، ياك غادي يعطي لك يقول لك مثلا المونطون ديال لا بروفيزيون ديال ان اي داك دا، ولا غادي يقول لك مثلا لي ستوك غادي يعرفوا ان ديبريسياسيون ديال 25%، فكتشد انت المونطون ديال ستوك وتضرب في 25% باش يعطيك المونطون ديال البروفيزيون. المهم بالنسبه للكريتور الاولى قلنا اون انولاسيون ديال لا بروفيزيون ديال ان موان ان، وبالنسبه للكريتور الثانيه كنديروا اون كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون ديال ان. دابا بالنسبه للكريتور الثالثه كنديروا اون انولاسيون ديال ستوك انيسيال. كنشد ستوك انيسيال كندير ليه انولاسيون. ملي كنجيب ستوك انيسيال كنجيبو بيان سور من لا بالونس اللي كتكون عندك افون انفونتير. هذيك لا بالونس كتلقى فيها واحد ليليمون ديال ستوك دير ليه انولاسيون. باش نديرو انولاسيون فكنديبيتيو ان كونط دو فارياسيون دو ستوك اللي كيقدر يكون سوا الكلاس 6 الا كان الكا ديال ماتيير بروميير ولا ديال مارشانديز، ولا كلاس 7 الا كان لو كا ديال لي برودوي فيني. و كنكريديتي ستوك دو، كتشوف انت ستوك اللي عندك واش ديال مارشانديز ماتيير بروميير اكسيتيرا بالمونطون دي ستوك انيسيال اللي قلت لكم منين كتجيبو من لا بالونس افون انفونتير. رابع écriture اللي هي لا كونستاتاسيون باردون ماشي د لا بروفيزيون ديال ان مي لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. كنكونستاتيو لو ستوك فينال ديالنا، يعني كنديبيتي هي العكس ديال هاد ليكريتور هادي ديال لانولاسيون. هادي كانت في الكريدي هادي في الديبي، دابا هادي غادي تجي للديبي هادي غادي تجي للكريدي. باش من مونطون بالمونطون ديال ستوك فينال اللي فين تيكون معطي لك، كيكون معطي عندك في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. باش ندير ان ريزومي لهادشي اللي قلت عندكم في لي بروفيزيون ديال لي ستوك 4 ديال لي زيكريتور. لا بروميير هي انه كتانولي لا بروفيزيون ديال ان موان 1، ومنين كنجيبو لا بروفيزيون ديال ان موان 1 كنجيبوها من لا بالونس افون انفونتير كيف ما غادي نشوفو تو سويت في ليكزومبل. عندك تاني اكريتور كدير لا كونستاتاسيون د لا بروفيزيون ديال ان. منين كنجيبوها من لي زانفورماسيون كومبليمونتير. تالت اكريتور كنانوليو لو ستوك انيسيال اللي كنجيبوه من لا بالونس افون انفونتير. ورابع اكريتور كنكونستاتيو لو ستوك فينال منين كنجيب المونطون ديالو من لي زانفورماسيون كومبليمونتير. فوالا اون بيتيت ابليكاسيون. قالك هذا واحد ليكستري من لا بالونس افون انفونتير د لا سوسيتي ايكولاند او 3112 ان. عطيك هاد لي دو كونط، عطيك مارشانديز بان سول ديبيتور ديال 155 ألف باردون. هاد 155 ألف شنو هي المونطون ديال ستوك انيسيال. وعطيك البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز هي 7000.
هاد 7000 شنو هو لا بروفيزيون ديال N-1 اللي خصني نانوليها. في لي زانفورماسيون كومبليمونتير عاطيك بلي لي ستوك دو مارشانديز au 31/12 N est évalué à 200 000 اللي هو المونطون دي ستوك فينال، وقال لك لا بروفيزيون pour dépréciation du stock de marchandises est de 15 000 هو لا بروفيزيون ديال N. في السؤال قال لك passer au journal des écritures nécessaires au 31/12 N. دونك هنا ملي غادي نجي غادي ندير 4 ديال لي زيكريتور اللي قلت لكم عندي. لا بروميير جو دوا انولي لا بروفيزيون ديال M-1. غادي نديبيتي ان كونت ديال بروفيزيون بور ستوك ونكريديتي ريبري سور بروفيزيون بالمونطون ديال اش ديال بروفيزيون ديال M-1. ها هو منين جبتو من هاد لا بالونس اللي عندي افون انفونتير. في ليكريتور الثاني عندي اون كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون دو ان. في الكونستاتاسيون ديال البروفيزيون ديال ان كنديبيتي دوطاسيون او بروفيزيون بالمونطون ديال 15000 اللي جبتو من لي زانفورماسيون كومبليمونتير كيف ما كتشوفوا معايا هنا، و كنكريديتي الكونت ديال بروفيزيون بور ستوك بلو ميم مونطون. ثالث حاجه هي لانولاسيون دو ستوك انيسيال، كنديبيتي فيه الفارياسيون دو ستوك و كنكريديتي ستوك بالمونطون ديال ستوك انيسيال. منين جبتو بيان سور من لا بالونس. سيبوزون كو دابا حيت هنايا عندنا ستوك دو مارشانديز، كون كان عندنا مثلا هنا ان ستوك ديال البرودوي فيني، هنا ما كناش غادي نديرو كلاس 6 وانما كنا غادي نديرو كلاس 7. فيعني هذا الكونت هذا ديال الفارياسيون دو ستوك واش غادي يكون في كلاس 6 ولا كلاس 7 على على حساب اش من ستوك نتايا عندك. ورابع اكريتور اللي هي الكونستاتاسيون دو ستوك فينال ماشي بروفيزيون ديال ان. غادي ندير العكس ديال هاد ليكريتور هادي، غادي نديبيتي ستوك دو مارشانديز ونكريديتي فارياسيون دو ستوك بالمونطون اللي كان عندي في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. وهكا غادي نكون ساليت لي ستوك. يعني لي ستوك ما زعما لي بروفيزيون بور ستوك ما فيهمش شي حاجه دو كومبليكي. ديما عقل على 4 ديال لي زيكريتور تيكونوا عندك. كتانولي البروفيزيون ديال M-1، كتكونستاتي البروفيزيون ديال ان، كتانولي ستوك انيسيال، كتكونستاتي ستوك فينال. عندك 4 لي زيكريتور كيبقاو ديما يتعاودوا. خاصك انت تعرف غير منين جبد لي مونطون ديالهم، فين هو المونطون ديال ستوك انيسيال، فين هو المونطون ديال بروفيزيون. رد البال مع لا بالونس بيان سور واش راها افون ولا ابري انفونتير، وكتشوف اش من ستوك عندك. يعني الا كنتي في لي ستوك ديال المارشانديز ولا ديال الماتير بريمير راك كتخدم بالكلاس 6 في الفارياسيون دو ستوك، كنتي في برودوي فيني كتخدم بكلاس 7. كنتمنى انه هادشي يكون واضح. بون كوراج.